القراب حياة الرب طلع ما sorry بهالكلمة، تفضل. ما بدي اقول كذاب، كذاب. وحيد بعائلتك، يعني الصبي الوحيد. انت عندك 4 اخوة انا بنات. صبي هلا صرت؟ 4 يعني اخوة بنات، سوسن، نورما، نوال ومياد. كمان اسامي جيران يلا. قلتنا عائلة. مترابطة؟ كثير. تحكيهم؟ لا دايماً؟ إشارة. تسمع صوت والدتك هلا، هلا السيدة فرحة، هلا إذا بتسمع صوتها. ايه. بتمسيها بالخير؟ لا لا لا، فرحة وشيل العيلة واتكل على الله وشوف شو في عندك. على المدرسة. ايه شو بتقول؟ حرق اختها وبرد كان. ايه. وكان في إذاعة لندن بس. okay. تفتح 5:45، تبلش تن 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 ترارا. لهلا بس اتذكر النغمة تاكسي شوي. اي صف وصلت؟ لصف الفشل. شو مضايقك اليوم؟ انت. غيري. غيري انا. انا احلى غنية عندي بشوفها على التلفزيون بومبروس، من ناقص من غرامك. لا لسلمى غزالي، كيف الغنية؟ ايه من ناقص من غرامك. ايه وشو بيعملوا البنات؟ انا انبسطت بالكلام. إيه، شو بيعملوا فيكم؟ والبنات في عندهم كوبليه بيعملوا البنات. يلا. الفنان لازم يعمل business ابو وديع؟ غير الفن. اذا عنده staff اوادم لازم. لازم staff ك كانوا اوادم؟ ما شاء الله ما شاء الله. خذلوك؟ خذلوني؟ خزقوني. انا بدي اياك تكون مثلي، نحكي احكي مثلي، والله احكي مثلي. كيف شكل؟ يعني خامي ما خامي، بلا ما يعني بلا ما نعرب. يا خيي تلفزيون. بلا اللغة العربية. لا شو بحكي ارمني ابو وديع؟ احلى. ابو وديع، في دين برقبتك لحدا اليوم؟ لا ابدا. في سلسلة برقبتي. روح روح، بعدك ولد، بعدك ولد. عيوني تقبر قلبي انت، بكون شو وعدك. استاذ رياض عم يقول لك انت مادة دسمة. عم قول له تقبر قلبي، شو قلت له؟ خبرني عن حمار كفرون. كان عندي صاحب. عندي صاحب حمار بحق حاله، وعمر انا وياه فجأة بح. منين بتجيب بداله؟ فكرت فيها فكرت فيها، لقيت ما غير جبت الحمار حطيته بالارض تحت البيت، حطيت له مثل هيدا، مثل حاطه انا وياك. اي والله مثله، وحياة راسك. والكنترول من جوا، بس بده شاني بفتح له الصوت من جوا. اي والله عادي، بعرف بعمل له ambiance بالضيعه. ambiance بالضيعه. وملبسه، بحط اشارة هون اشارة هون، بس بحط اشارة على الشمال بلف على اليمين، ما هو حمار. حمار. تعتبر اليسا ونانسي وهيفا و اليسا ونانسي وهيفا، شو بتعتبرهم؟ الله يوفقهم. تنطر World Music Award، الجائزة العالمية للموسيقى، بتنطرها؟ ايه تنطر World Music Award؟ وين بدي انطرها؟ تنطر يعني بتحب؟ قرب على صوتك وخل. ما هو الاصلي بقى تجليط بقى كيف؟ ليك اسمع اسمع صوتك كيف كان. يا الله مين هيدي؟ مع مين بتحب تعمل ديو؟ معك. طيب فينا نطلع على الغرفة المعزولة لو سمحت؟ ليش؟ عندي سؤال لك فوق. هون سؤال كثير حلو. لا والله العظيم، والله العظيم ما بطلع. ليه؟ لأنه هذا اتفاقنا يا أستاذ هشام. بس في سؤال كثير مهم محضرك. نور الله ما بنطلع من هون إلا من هون لهون. مش رح أسأله. okay ما بسأله للسؤال، بس السؤال كان كثير مهم بتحب تجاوب عليه. هون ما في أسأله لأنه السؤال، لأنه أنت جبان. مش مزبوط، مش جبان، السؤال هو سؤالك هو تحدي. عندي لك سؤال. اذا بتحب تسمعه بتطلع بتسمعه. اطلع اسمعه لحالك. لا انا سالته، انا سالته للسؤال. قاعد بالبيت انا بالرابيه. نعم. سيارة سورية فيها 4 شباب، أنا شايفها على الكاميرا. طالعة ونازلة، نازلة وطالعة، طالعة ونازلة، قلت لتحت شوفوني. أكيد أكلت قتلة لكن. لا والله. لا أكلت؟ عشوائي بس. قلت له شوفوني من، قالوا لي شباب سورية سيارة أجار. قلت لهم فوتوني على المكتب. نزلت. ما بدك تستجوب واحد، عم تسأله حبيبي شو عم تعمل هون؟ دغري من فوق. طلع هويته عليها صورتي. معلمين مدري صور اجيها. لا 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 تفضلوا. قلت له حبيبي 5 الصبح؟ ايه. قال لي طب كيف بدي يصير تلفن لك اعطوني اياك؟ قلت له خلص بس التلفن يوم انا محمد 5 الصبح. إذا بدكم نسخ يعني حتى للصحافة إذا بتحبوا، هيك تحصلوا على نسخ. البريء، البريء بأي صورة أو أيها الوصوف اللي بيفهم، اللي بينزعج أو ما بيفهم. هون اللي بينزعج، هون البريء واللي بيفهم كثير. طبعا. أي واحد؟ لك بريء ويفهم شو ما بدك فيه؟ شو ما بدك، الله حط بني آدم موجود عندي. هيدي إن شاء الله أكون أنا قدمت لك شيء كنت تحب أقدم لك إياه، بس لو بتموت ما في حلقة تاني بقى. لا مش رح موت، هيدي الحلقة رح تحييني، مش رح موت.